السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى إن شاء الله الرحمن الرحيم نلقاكم في أحسن الأحوال كيف ما العادة نتوما ووليداتكم وعائلاتكم والناس اللي كتبغيو كاملين. إذا قبل ما نبدا لا لوسون ديال اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم بغيت نشكركم بزاف على لي لايك ديالكم، على لي كومونتير المشجعين اللي كتخليو لي في لي فيديو، بغيت وعلى دعوات الخير اللي كتدعيو معايا حتى نتوما الله يجازيكم بخير. نتمنى كذلك انكم ما تملوش من الدعم ديالي، انكم ما تملوش من يعني من لي لايك الفيديو، وانكم كذلك تشاهدوا لي فيديو حتى الاخر مع الاعلانات اللي فيه، وكذلك تبارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم. فريمون محتاجه يعني المشاهدين جدد، المشتركين جدد، راكم كتشوفوا القناه يعني راها كتكبر يوم على يوم بفضل الله سبحانه وتعالى وبالفضل ديالكم. اذا باش ما نطولش عليكم، ما تكونش مقدمه طويله بزاف، ندوزو لا لوسون دوجوردي. La leçon d'aujourd'hui c'est la leçon 5 ديال la conjugaison pour les CM1. فوالا لي سي ام 1 غادي نحاول اني نكمل معكم كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم، كو سوا سي ام 1 و سي ام 2 وكذلك سي او 1 و سي او 2. راني كنحاول نورغانيزي الوقت باش نحط لو ماكسيموم ديال لي فيديو في النهار. اذا نبداو على بركه الله. لا لوسون تري فاسيل لانها ديجا شفنا لو بريزون دو لانديكاتيف 1 يعني اللي فيه لي فيرب دو بروميير جروب، ولو بريزون دو لانديكاتيف 2 اللي فيه لي فيرب دو دوزيام جروب و كيلكو فيرب دو تروازيام جروب. دابا لو بريزون دو لانديكاتيف 3 فيه سولمون لي فيرب être ou avoir ou aller. داكوغ لي فيرب être ou avoir ou aller au présent. اذا حنا باش ما نضيعوش الوقت بزاف في لا لوسون سمحوا لي، غادي نحاول اني ندير معكم لا كونجيغيزون هنا في الدفتر وندوزو ديريكتومون لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس. داكوغ الوغ لي تروا فيرب هادو لي تروا فيرب كي سون تري يوتيليزي لان كيتستعملوا بزاف. عندنا لوكسيليير être ou avoir et le verbe aller. داكوغ اذا نكومونس على بركه الله par le verbe être. داكوغ être. اذا هادو سون دي فيرب كنتمنى ان يكون واضح. نحاول اني نزومي على الدفتر. نو فوالا باش يجي الخط باين. alors le verbe être ce sont des verbes irréguliers. qu'est-ce que ça veut dire des verbes irréguliers؟ يعني ce sont des verbes اللي عندهم لا كونجيغيزون ديالهم مختلفه، يعني كل واحد كيفاش كيتكونجيغا بالطريقه ديالو الخاصه. داكوغ ما عندهمش اون ريغل. اذا كنبداو بلي برونون بيرسون اللي كنحطوهم جو tu il elle. توجور تنانسيستي على هاد القضيه كو لي برونون بيرسونيل سانغولي كنحطوهم لهاد الجهه وقبالتهم تنديروا البلوريال نو فو il avec s elle avec s. داكوغ هي اي لو ال يعني كيكون عندهم لي ميم لا ميم كونجيغيزون. لو فيرب كيكون هو نفسه مع il ومع ال، ولكن من الاحسن نحطوهم باش نبينوا الفرق ما بين لو ماسكولين و لو فيمينين. داكوغ الوغ كيف ما قلت جو le verbe être, qu'est-ce que je dis؟ je suis. le verbe être هي شي حاجه اللي كنهضر عليها انا، يعني للحاله ديالي راه ديجا قلنا اكسبليكي كو le verbe être c'est un verbe d'état. je suis une maîtresse. tu y es. elle est. d'accord. nous sommes avec es à la fin. vous êtes avec accent circonflexe à la e يعني avec chapeau. ils sont. elles sont. alors c'est très facile. عاودوا معايا. d'accord. alors je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. le problème ديال هاد لي فيرب اللي كنا تلقاو مع الوليدات هما انهم تيكونوا حافظينهم اوغالمون، حافظينهم تيطيروا فيهم، ولكن ملي تجي ليكريتور تيكتبوهم غالطين، وهذا هو المشكل. يعني ضروري انسيستيو على الحفاظه، يعني كيف ما خصك تكتب. داكوغ الوغ سا لو فيرب être. concernant le verbe être هو اللي تيبين ليطا ديالي ولا الحاله ديالي. سي ان فيرب ديتا. لو فيرب مانتونون avoir. الوغ قلنا سو سون دي زوكسيليير. علاش؟ لانهم اللي كنستعملوهم مع لي طون كومبوزي. يعني ملي غنبغي ندير نحط بعدا لي برونو انا كنهضر معكم، يعني ملي غنبغي ندير لا كونجيغيزون في الباسي كومبوزي سي ان فيرب كومبوزي فيه جوج حاجات، ولا في بلوس كو بارفي ولا في وي لو فيتور انتيريور. هنا ضروري كنستعمل هاد اتر و افوار، هما دي زوكسيليير يعني مساعدين ديال لو فيرب. داكوغ بحال دابا مونجي كنقول جي مونجي، ملي كنبغي نكونجيغيها في الباسي كومبوزي كنزيد معاها افوار وكنقول جي مونجي. داكوغ على داكشي باش كيتسمونا دي زوكسيليير. الوغ il ou elle. alors ici la même chose nous. voilà كنتمنى يكون واضح. voilà vous
il avec S, elle avec S. D'accord? Alors, هنا normalement le verbe avoir كيكون هكا AI. ولكن جي ديجا شرحت ومازال نعاودها ونأكد عليها. ملي تيكون عندنا لو فيرب تيبدا بإون فوايل ما كنكتبوش جو كامله، كنحيدو هذاك الاو وتنديرو لابوستروف بلاصه. اذا كنقول جي، tu, ya, et là, nous avons هي لنا، vous avez، ils ont، elles ont. خصوصا هذه راها سهله في اي لو ال، يعني كيغلطوا هنايا كنديروا لا ليزون كتقرا إيلزون. هنا ما كايناش لا ليزون لان عندنا لي 3 اس كنقراوها إيلسون ولا إلسون. داكوغ إلزون. D'accord? Alors je répète. Le verbe avoir au présent. Donc كاملين au présent. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. راه بحال لو فيرب هنايا بحال لو فيرب اتر، غير محيدين لهداك الاس وكاتبين او ان تي. داكوغ؟ الوغ اون باس مانتونون لو فيرب الي. لو فيرب الي هي ذهب، في اللغه العربيه هي كيمشي. الوغ لا ميم شوز، نحط لي برونون ديالي دائما في لا كونجيغيزون، نحطو لي برونون باش كتجي علينا ساهله، ونحطوهم بهاد الطريقه هادي، سانغولي لهاد الجهه والبلوريال لهاد الجهه، باش كنعرفوا باش الطفل كيترسخ عنده كو نو هي البلوريال ديال جو، و فو هي البلوريال ديال tu، و il avec s هي البلوريال ديال il، و elle avec s هي البلوريال ديال elle. داكوغ؟ اذا ضروري في لا كونجيغيزون تكونجيغا بهاد الطريقه هادي. الوغ لو فيرب aller je vais au marché، اذهب الى السوق. je vais، tu vas avec s، il va، elle va، nous allons. D'accord? Vous allez, ils vont. Faites attention. Elles vont. D'accord? Alors, qu'est-ce que je vous dis? Voilà. Le verbe aller, je répète. Je vais, A-I-S, V-A-I-S. Tu vas, avec S, faites attention. Il va, bla S. Elle va. Nous allons, vous allez, ils vont. elles vont. الوغ الاصل انا تنشرح دائما للوليدات باش كيعقلوا عليها هادو في واحد 3 فيرب. الاصل هو لو فيرب افوار مع اي لو ال، مع اتر كنزيدو اس، مع لو فيرب الي كنزيدو في، ولا كان لو فيرب فير كنزيدو في اف كنقولوا ils vont, elles vont. D'accord? Alors je répète، هادو ce sont des verbes irréguliers، يعني ما كايناش واحد لا ريغل الا الا بغينا اننا حنا نستنتجوهم. يعني كل فيرب كيف ما كتشوفوا عنده لا كونجيغيزون ديالو بوحدها مختلفه على لوطر. داكوغ؟ على داكشي باش حنا جامعينهم اصلا في لي فيرب ديال 3 جروب. اذا نتمنى انكم تحفظوهم كذلك بليكريتور، لان اللي مهم بزاف هو كيفاش نكتبوه. داكوغ؟ اذا نعاود معكم لو فيرب اتر. Je suis، tu es، il est، elle est، nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. D'accord? Le verbe avoir. J'ai، tu as، il a، elle a، nous avons. هنا كنديروا لا ليزون على داكشي باش كنقراوها زافون. فيت اتونسيون كتكتب افون ما كتكتبش بزيت. داكوغ؟ nous avons، vous زافي لا ميم شوز. هنا لا ليزون على داكشي باش قريناها زافي، راه ما كايناش زيد هنايا، هاد الخطا اللي تيطيحوا فيه الوليدات. ils ont كذلك لا ليزون elles ont. D'accord? Alors et à la fin le verbe aller. je vais، tu vas avec s، il va، elle va، nous allons، vous allez، ils vont، elles vont. D'accord? Alors ça concernant la conjugaison ديال هاد les 3 verbes de 3e groupe، les 3 verbes irréguliers. اذا غنضطر اني نوقف لا فيديو هنا باش ما تجيش فيديو طويله، وغنلوحها لكم فقط بلا لوسون، ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفيديو الجاي غتلقاو لا كوريكسيون ديال هاد لاباج هادي. علاش؟ باش ما كتجيش لا فيديو طويله بزاف، لان ملي كتجي طويله كتعطل بزاف في المونتاج، وكتعطل كذلك في ملي تنبغي نصيفطها يعني في اليوتيوب سا برون بوكو دو طون. داكوغ؟ اذا غنوقف لا فيديو هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. نستنوني في الفيديو الجاي اللي ورا هذا، كنوعدكم غنحط هاد لا كوريكسيون ديال لاباج 163 اللي فيها هاد لي فيرب وفيها لابليكاسيون ديال هاد لا لوسون. اذا خليكم في امان الله وحفظه.
ما تنسونيش من لي لايك ديالكم كيف ما العاده، وانتظروني في فيديو جديد في القريب العاجل. الوغ الى اللقاء، او غوفوار.